هي حقيقة يعني jusqu'à maintenant راني يعني je confirme mon départ من اللعبة، وهذا لأسباب يعني كثيرة في الفريق. Les enfants, parce que la vérité, le départ تاعي اليوم اللي vraiment حبست parce que البارح مشينا للتدريب، لقيت خمس لاعبين في بوشاوي، وقلت معليش، c'est la reprise, c'est le premier jour, c'est normal. Mais اليوم مشيت لتانيك التدريب، لقيت 13 لاعب، وفي 13 joueurs deux titulaires اللي لعبوا في الماتش تاع السياسي، وفي ما كان حتى يعني un dirigeant اللي كان في الملعب يستطيع نتكلموا معاه ونشوفوا واش الفريق هذا، واش راهم يخطوا، واش راهم يخموا، شكون اللاعبين اللي راهم رايحين، شكون اللاعبين اللي راح نجيبوهم، وقتاش نديروا هذا le stage, est-ce que نديروا stage ما نديروش. شوف بلي يعني la vérité الفريق كان يعني هامل، وانا j'ai pris كيما يقول لك un défi، يعني باش قلت ان شاء الله، وجيت باراده كبيرة باش ان شاء الله نسي كيفاش نسي on va faire le maximum باش نسلكوا هذا الفريق من يعني من السقوط. Mais كي شفت هكذايا كي البارح واليوم، عرفت بلي الفريق رايح يعني للهاويه، ما impossible يعني نخدم بهذه les conditions. تشوف انت باللي المسيرين عندهم une part de responsabilité في هذه؟ C'est normal, المسيرين c'est les premiers responsables تاع un club. Quelle que soit l'équipe, le premier responsable, c'est les dirigeants, c'est le président. ومن بعد يجوا le staff sur le plan technique, يجوا les entraîneurs. ومن بعد يجوا les joueurs en troisième position. Là, je vois que même les joueurs ما عندهمش هذيك l'envie باش يجوا même pas يدربوا. D'autant plus que الفريق هذا يعني dommage ولا dommage, j'ai aimé باش نكمل يعني معاهم كيما يقول لك l'aventure هذيا، mais malheureusement هكذا بالصفة اللي راهم يمشوا بها impossible يعني نكمل معاهم انا بالطريقة هذه.